السلام عليكم البنات، كي درتو؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ كي درتو مع هاد البرد؟ اليوم البنات جبت لكم دواء البرد زوين وساهل. هانتوما كتشوفوا المقادير ديالو. هاد الكرموسه البنات انا فزقت صاوبتو على يدي البنات، يبستو. هانتوما كتشوفوا الطريقة ديال باش تيبسيه، راه ساهله البنات. هانتوما حتى المرة اخرى ان شاء الله نشاركها معاكم. راه يبستو على يدي البنات هذا. هانتوما دابا كنوريكم هاد المقادير ديال دواء البرد. كنحتاج الكرموس سوبيره قد هادي، يكون فيها نص كيلو الكرموس، نص كيلو في ربعه ديال الثومه. هانتوما نقيتها الثومه، نقيتها وحطيتها في الكسكاس هنايا، راه عاد فورتها طحنتها، ما شاركت معكم من الاول. المهم كنقيو الثومه نحطوها في الكسكاس البنات، ونغسلو الكرموس، نغسلوه مزيان ونقطعوه، نحيدوا له هاد البيبيته هادي، هاد العويد هذا نحيدوه له. ها هو كتشوفوه، نحيدوه، نضربوا الكرموسه على 4 بالموس ونحطوها فوق، نغطيو ديك الثومه بالكرموس ونغطيو عليها ونخليوها تفور واحد الساعة البنات ولا ساعة ونص، خليوها طيب مزيان الكريميصه. المهم من نسالي من يطيب غنطفيو عليها ونحيدوها من البخار، نحيدو الكسكاس من البرمة ونخليوه يتسقطر، لا كاين فيه شي ما باقا ولا داكشي نخليوه يتسقطر. ومن بعد البنات كنشدو اما داك ال hachoir اما الطحانه د مطيشه. اللي ما عندوش ال hachoir يطحن غير بالطحانه د المطيشه البنات، كطحنيها. ها هي كي جات، انا طحنتها غير بالطحانه د المطيشه، هاي نتوما كتشوفوا. ونديروه في سوبيره ولا في قرعه عندكم دجاج كبيرة ولا في اي حاجة درتوها، المهم كتحافظ في البرودة تخليوها. هانتوما كتشوفوا ماشي في الثلاجة البنات، غير في شي ركين بارد وصافي عندكم في الكوزينة. المهم هانتوما انا تفور وخليته ساعة ونص ديال التفوار، وخليته حتى برد على خاطرو البنات، عاد طحنته وزدت عليه الزيت بلديه. هانتوما كتشوفوا الزويته هي فوقو، واللي بغى يزيد عليه الجلجلان يزيد عليها البنات الجلجلان. يدير ثمن 3 د المعالق كبار ديال الجلجلان يدردروا عليهم. هانتوما شي كي كيولي. وكنبقاو نطليوه في الصباح، من الصباح للصباح كنطليوه بحال الزبدة، بحال الزبدة في الخبز وناكلوه. اللي ما بغاش يديروا بحال الزبدة بحال هكا وياكلو، اللي قاد يضرب عيه هكا معلقه على الصباح على الريق مع كاس داتاي، راه زوينة البنات وراه صحي. وكثر ديكولوه في الليل، ديروا معلقه ضربوها في الليل البنات وكويس داتاي ونعسوا. والسخونيه كتسخنوا كتحسوا بداتكم سخونة. هانتوما كي جا، خليته ساعة ونص طاب الكرموس مع الثومه، وزدت عليه يكون شي رابعه ديال الزيت. هانتوما الزويته صافي، ونخليوه نحافظوا عليه هكا في شي سوبيره ولا في شي قرعه دجاج كبيرة فمها، ونبقاو ناخذو مرة، ناخذو كل العشية ناخذو معلقه ديال هاد الكرموس والثومه ونشربوا عليه كويس داتاي. والله العظيم الا سخون كتحسي بداتك سخنات، وحتى على الصدر البنات، حتى اللي كيتخناق وداكشي على الصدر والبرد راه مخير هذا. وجربوه راه ما تندموش البنات، وتبارك الله عليكم.